السلام عليكم متتبعي الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عيدكم مبارك سعيد. اليوم جبت لكم تشكيلات اللي خدمت في هاد الايام المباركة يا البنات. خدمت بزاف بيجامات بالرنده اللي في عندهم، اللي انا لقيت فيهم الاقبال مع الكليانات ديالي. صراحة تيجيو خفافين في اللبسه ومريحين مبردين. والله يا البنات الا مبردين، دي سليته ديال الرنده نص تكون فيه تقريبا شي 30 سنتيمتر هكاك ولا 35، المهم حسب المراة شنو بغات. بغاتو يكون طويل كديري ليها 35، بغاتو بين وبين كديري ليها 30. صراحة البنات تيجي من 30 غزال، تيجي زوين مو تيبين البياسه هي هذيك. الا في حاله كانت المراة طويلة كديري ليها 35، كتجي حتى هي فيها زوينة. تقولي 40، راه 40 تجي طويلة بزاف واخا تكون السيدة طويلة. المهم 40 كنديروها حنا في الخدمة ديال الطراسن، اما في الرنده والدونتيل كنديرو 30 35. صراحة جاو خفاف البنات، وهاد التواب هادو مبردين. السيدة الاولى بغاتو بيجامه هي بالرنده، والسيدة الثانية بغاتو قالت لك كسيوه، قالت لك تكون خفيفة للخروج. المهم هذه هي الكسيوه اللي درنا لها الضفيره من العنق وحزيم وفرفارات من تحت. البنات جات غزاله صراحة بصحتها وراحتها. وهذا اللي كتشوفوه باللون ال rose، هذاك قفيطن حتى هو بالكريب، جا غزال حتى هو، خدمته بسليته ديال الرنده وليد ديال ليد بالضرس، تيقولوا ليه ليد ديال البراد بالعقيق في الكمام وفي العنق. وهذه حتى هي بيجامه يا البنات. هذا صراحة البنات هذا كريب مزوق، تيجي مريح في اللبسه حتى هو غزال. وسليته ديال الرنده نص طوق حتى هو 30 سنتيمتر هذا، والضرس خفيف في العنق وفي الكمام. وهذا يا البنات هذا الملحفه، توب الملحفه. المهم فصلت السيدة منه. هاد الدراعيه فيها les plis من الجناب، فيها les plis البنات من الجناب، ماشي انها داخله حتى لداخل الكرش، لا فيها عام الجناب. المهم داخله تقريبا بشي المهم 18 سنتيمتر هكاك باش دخلت هي فاش خدمت les plis. المهم راه غادي يبان، الا كانوا البنات غادي يبانوا لكم في الفيديو واخا ما باينينش بزاف، جات غزاله. وهذا حتى هو توب الملحفه حتى هو البنات. هذا بغاتو السيدة قالت لك بيجامه خفيفة، قالت لك ما بغيتش نص طوق دونتيل كبير، قالت لك بغيتو ولكن ما بغيتش يكون نص طوق زعما تكون دايرة، وبغاتو على الشكل هذا المثلث هذا حتى هو جا غزال. وفي اليدين trois quarts حتى هما صراحة تيجيو حتى في الملحفه تيجيو خفاف. غير انا ما انا بصفتي خياطة ما تيعجبونيش بيجامات ديال الملحف ابدا. وهذا البنات هذا التوب ديال اسبرو، المهم تيقولوا اسبرو، هذا تيقولوا التوب اسبرو. حتى هو جات فيه بيجامه غزاله، حتى هو مبرد ومريح. المهم خدمنا الدونتي بدوك اللوينات اللي فيه دوك النقيطات، هو بالابيض جا غزال. وهاد البيجامه حتى هي البنات تجي خفيفة حتى هي نفس. انتم الا كنتو كتشوفوا التشكيلات في هذا الفيديو هذا راه كلهم اللي خدامين عا بالرنده سليته خفيفة. هذا تا هو كريب مزوق تيجي مطلوق. صراحة البنات اللي بغات تخدم شي بيجامه غزاله تخدمها بالثوب ديال العبار، الثوب ديال الخيط اولا الكريب مزوق، هذه كتعطيك بيجامه غزاله ومريحه. هذا يا البنات غادي ما تعطيش بيجامه، تعطي بيجامه قفيطن خفيف، يعني تلبسيه حتى شي مناسبة خفيفة بحال السبوع بحال. المهم الا ما بغيتيش انت شي حاجة ثقيلة تلبسي حتى هذه. المهم غير تعزلي الثوب اللي يكون يجيك زوين حتى للمناسبات. وهذا البنات الملحفات حتى هو، المهم بغاتو السيدة حتى هي قالت لك بغيت غير نص طوق يكون دونتيل، خدمنا عليها حتى هي. وكل واحد الطوق ديالو البنات، كاين اللي كتبغي الملحفه كاين اللي ما كتبغيش. انا كيف ما قلت لكم انا انني خياطة ما كنبغيش الملحفه صراحة الله. هذا البنات الثوب هذا والله ما نكذبش عليكم الثوب ما عرفتوش. المهم جابتو ليا السيدة قالت لك جا هكا من برا، المهم جا هو غزال. قالت لك بغيتو بيجامه خفيفة، راه خدمتو ليها بالدونتيل ديال الكروشي، جا هو غزال بصحتها وراحتها. وهذا البنات حتى هو ثوب الملحفه. صراحة عجبتني هاد الزواقه هذه اللي فيه. المهم بغاتو حتى هي بيجامه قالت لك خفيفة بنص طوق. وهذا حتى هو البنات ملحفه حتى هو اللي فيه الصم. خدمته السيدة قالت لك بغيتو. المهم خدمت منه جوج بيجامات، وحده خدمتها بالصم وحده خدمتها بال dentelle ديال الكروشيه باللون الازرق. ها هي الثانية منه البنات. صراحة جا اللون في اللون غزال احسن بالصم. وهذه البنات الثوب ديال العبار، المهم ديال اللي تيقولوا الثوب ديال تركيا ديال الخيط. هذه عجبني صراحة. الثوب هذا هزيتو بعشاقه، عجبني اللوان اللي فيه والزواقه اللي فيه عجبتني. طلعت فيه البيجامه غزاله كتحمق. هذه صراحة الله البنات هذه خيطتها لامي، الله يطولها في العمر ويحفظها لينا يا ربي. بمناسبة ديال العيد جاتها غزاله غزاله كتحمقها، تلبس معاها صحتها ان شاء الله.